وقلت على ذكر أصدقائي ذي جفوني بعد ما ضحيت، على ذكر أصدقائي ذي جفوني بعد ما ضحيت، كتبت أبيات موزونة عليها بصمة الهوجاز. ولا تسأل على طبعي وطبعي مثل ما انت هريت، أنا شاعر شموخه من شموخ الشامخ الملاس، معيشة الكرامة والحمية وين ما وليت، وتقنع نفسي الفشار والكذاب والهلاس، وأنت شلك منهن مسمى شل ما شليت، ولو شليتهن كامل فما بتقطع الأنفاس. أشوف القدر في عينك وحيل هاجس العفريت، وأسوي نفسي إني ما أعرف أطباع بعض الناس، وأحس الدرة اللي ماشية من فوق سطح البيت، وأقول الصبر يا فارس بني تغلب على جساس، وأحس بكل شيء من دون ما أقول إنني حسيت. لهذا قالوا الناس إنني شاعر بدون إحساس، وأنا من راس قوم ما يبيعوا شي بكيت وكيت، يسوقون الجماجم في سبيل الكفو بالمتراس. طبعا أنا خير وأنت يا شليت يا حطيت، أكلنا بعضنا والبعض وإحنا راس ينطح راس، وحكمك لك ورايك عبر حتى لو تبليت. لرايك حرية ما هي بواشنطن ولا تكساس، ولكن لك حدودك، وانت لو فكرت وتعديت هتلقى عاقبة سوداء مهينة بعد ما تنداس، لأنك بينشف راسك وصدقت انك استقويت، وما تعلم بردة فعل مترفع شديد الباس. سهرت الليل أمس البارحة واشتكت وتمنيت لبعض الأصدقاء اللي كان صحبتهم ذهب والماس، وفي هذا الصدد ذكرني الماضي بما سويت، وحاولت أشرح الموضوع وأصيبه عيال الناس. خطاي إني تحملت الخطأ من صاحبي واخفيت، وهو غلطان مثلي حين فكرني بدون إحساس، وهو غلطان مثلي حين فكرني بدون إحساس خام.